السلام عليكم. عاملين ايه يا حبايبنا؟ يا رب تكونوا بخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. طيب على طول هخش في الموضوع. انت دلوقتي او انت عندك مشكلة في السرحان في الصلاة، صح؟ بتحس ان انت بتبقي في وادي تاني. ما جربتيش مرة او ما جربتش مرة تغير قل هو الله احد والمعوذتين والصور الصغيرة اللي مش بتصلوا غيرهم غير بيهم؟ لما نيجي نقول يوم تبدل الارض غير الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، ها؟ لما تيجي تقول والسماء ذات البروج اليوم الموعود شاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود، تفرق والله العظيم. تغيير الصور تفرق. هتقول لي أنا مش هحفظ كل ده، آيتين بس، آية والله تكفي بدل الصور اللي أنت مش حافظ غيرهم وبتقولهم. هتفرق معاك. إيه تاني؟ الله أكبر. كلمة الله أكبر دي تفكر فيها، دي المنبه. لو تلاحظ في كل ما بين السجود والركوع وانت وقايم وانت الله أكبر، من الهم من الغم من الضيق من الحزن. جرب، جربي وادعيلي. سلام.